اصباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتوما هانيين؟ الصحة لاباس البنات؟ Le monde de فريدة merveilleux. كنشكركم بزاف على سميتو، راه نيت ساهمتوا نيت معايا وكطلعوا لي les vues ديالي كيطلعوا، والبنات اللي كانوا نيت راه دخلوا كاع. ان شاء الله نطلب ربي العالمين كاع في القناة ديالي، البنات اللي كانوا متبعيني والمشاهدين اللي كانوا متبعيني. البنات كنشكركم بزاف على les commentaires ديالكم زوينين، مرحبا بكم. بغيت نقول لكم حاجه، دابا انا جيت معكم باش ندير واحد panna cotta ولا dessert ولا هذيك. Voilà، بغيت نقول لكم بان المشكل ديال حنان ومراد راه اللهم يحلوا بوحدهم. انا هضرت معاهم وغنهضر معاهم، ولكن انا خاطيني من داك المشاكل ديالهم، يدخلوا السوق ديالهم، يدبروا راسهم، راه يدوروا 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 ورجعوا لبعضياتهم. انا قلتها لكم، راه قال كنقولوا حنا بتاريفيت ندرف ندرف، يعني غادي ينوضوا يطيحوا غيرجعوا عند بعضهم، ما عندهم ما يديروا. Voilà البنات، انا ملي كنهضر معاهم كيقولوا لي الشغل بيناتنا، وكنخليهم يدبروا بيناتهم تيسهلوا الامور بيناتهم. داكشي بغيت نقول لكم، انا ما دخلت داكشي، ما عرفت داكشي اللي كاين بيناتهم. انا في المغرب وهما في فرنسا، وربي يهدي الجميع. والبنات اللي كيقولوا لي شي حاجة هذيك ولا هذيك، خصكم تعذروا، لان كل واحد عنده المشكل ديالو، وحنا ما خصناش ندخلوا. حق الوالدين كيدخلوا بالخيط ابيض، حنا غادي نديروا l'effort، ولكن اخرها راه غادي يرجعوا باش غادي يديروا كاع. صافي البنات، راه جيت معكم باش ندير panna cotta، ندير panna cotta dessert ولا التحلية ولا. البنات راه بالحليب، سمحوا لي، بليترو ديال الحليب، وانا غادي ندير وحده بال coco à la fin. غادي درت هنايا واحد 4 المعالق ديال coco، noix de coco، ودرت جوج ديال ال vanille بحال هكا. البنات هذا اللي هو زوين، ولكن ما عنديش بزاف، غندير فيه واحد الطريف عندي هنايا، وندير normalement 6 المعالقات ديال السكر وواحد 4 المعالقات ديال النشا، وغنزيد عليه واحد دانون ديال الاخر. يا ربي العالمين، هو هذا نسيت باباه كيف نسميه كاع، غادي نفكرو على العقل. وندير لوطو ديال الحليب. Voilà la mangue، yogourt نتاع la mangue، بغيت نخلط la mangue مع coco ياك. وغادي نديرو غير normalement تقدو ديروه بلا ما ديرو النشا ولا مايزينا، تقدو ديرو agar-agar agar-agar agar-agar، ولا ديروا الاخر، لان هو ماشي des fois كيكون حلال، des fois ما كيكونش حلال. دابا انا غادي ندير نشا ونتهنى ياك، وغادي نحطو في هذا الشيء جوج ديال سكر ديال les vanille، سكر vanille. هذا راه فيه 11 غرام، كتجيبو معايا من فرنسا زوين. وهذا ال vanille vrai ما عنديش بزاف، عندي un morceau au même temps غادي نحطو فيه، وغادي حتى يذوب وغيكون رطب، وغادي نحيد داكشي اللي فيه لداخل، وغادي ندير le sucre، وغندير المايزينا. ما بغيتش ندير flan ولا شي حاجة، بغيت غير يبقى ابيض. Normalement نوري لكم حاجة البنات، normalement تحطوا ولا ما بغيتش ديروا والو تحطوا agar-agar. Voilà هادي زوينة، هادي زوينة، ما ديروا غير الحليب مع شي حاجة اخرى داكشي اللي بغيتو، وديروا سميتو هذاك كيجي زوين. ودابا انا ما درتش هذا، درت مايزينا ياك. اللي بغى الجيلاتين يدير الجيلاتين. صافي انا غندير هاد الشيء على العافية البنات. Voilà البنات، هاد l'agar-agar ها واحد ال sachet كيكون فيه ال niveau ديال 4 ديال feuilles de gélatine. انا غادي نزيد شي شوية، درتها في الماء au même temps غادي نزيدها في داك الخليط. Voilà زدت غير النص باش، لان مايزينا ما كثرتش بزاف وما درتش. بنات ها هي panna cotta ديالنا ولا ال dessert ولا ها هو راه دابا كنسخنوه حتى يعقد شي شوية عاد نحطوه. سمعتو؟ دابا قريب يعقد. البنات ها هو الخليط ديالنا، راه غادي نزيد شوية د agar-agar راه مزيانه. Voilà. وغادي نزيد البنات جوج ديال les goûts اليوغورت le goût ديال amande. ولكن لا ماشي الدورة شي غادي قداش من bon البنات، واخا يجي شوية صفر ما عليهاش. انا كنت بغيت باش يبقى بيض، ولا بغيتو يبقى بيض ديروا de noix de coco باش يبقى بيض داك اللون ديال الحليب. انتوما وغادي نزيد هاد ال noix ديال ال coco. انتوما تشوفوا دخلتوا هاد الشيء مزيان وغتعمروه في الكيسان قبل يجمد ليكم، انه الا جمد ما غاديش يجي لكم مزيان. سمحوا لي البنات راه تقطع ليا الاخر، وانا درت ال panna cotta ديالي يعني ال dessert ديالي حطيتو. ان كان انا غادي نخليه ب le goût de coco ما غاديش نزيد عليه شي حاجة من الفوق ولا البنات تقطع ليا وانا عمرته لان غادي يجمد. البنات انا عندي شوية ديال coulis de fraises، انا غنحط شوية من الفوق، ما غاديش نزيد ليها شي le goût اخر لهاد ال panna cotta ديالنا. غادي نخليها غير ب le goût ديال ال coco ال vanille و la mangue. غادي نحط هكا وديرت الكيسان تاع بلاستيك. غادي نزيد عليها شي حاجة ديال un peu de les amandes ولا شي حاجة اخرى، ياك؟ لو كان عندي ال fraise موجودة غادي ندير عليه هاد ال sirop ديال les fraises وغنزيد عليه des morceaux de fraises. ما عنديش انا les fraises، يمكن نزيد على حاجة اخرى بنات. انا غنسيي نمشي هاد les fraises هادي البنات. ما بردتهاش مزيان ال panna cotta ديالنا لان ال dessert ديالنا، لان ما عنديش الوقت، بغيت ندي الوالدة ان شاء الله كتبغي هاد الشيء. ايوا انا غادي نسيي لان ما مجمدش بزاف، انا غنسيي نعدلو بالمعلقه بحال هكا. ما درتوش كاع فريجيدير، مع زيدتلو شوية د كاع مع داك مايزينا اللي درتلو جا هو هذاك. من دابا الفوق عاد ندخلو. الناس حاولت نمشي شوية هذا ما بردتو ما والو. دابا غادي نشوف اش غادي ندير من الفوق، غادي نفكر مع راسي. voilà البنات، هاد l'orange غنحيد له كاع داك القشرة البيضاء. voilà ما شاء الله l'orange رخيص، les oranges رخاص، التشينا رخيصة ما عليهاش، باش نزوق دي به هذاك ال dessert، ياك؟ هاد الشيء خصو يتحيد كلشي. وغادي نقطع انا غير على برا، غير اللي ما فيش داك الابيض. هاد الابيض هذا غادي نحيدو. ديال الزبل. voilà هذا فيه الاخر. وغادي نقطع ال dessert ديالنا هكا، هذاك الابيض نحيدو كيف ما كان هانتوما باش نحطو على ال dessert ديالنا. فما لقيتو شي morceau بيض حيدوه بالموس بحال هكا. ما بغيتش نديرو انا غير بالموس، ما بغيتش نهرمشو، نتوما ديرو كي بغيتو، ولا قطعوه هكا بحال هكا، ياك؟ غير باش يكون مقطع حسن، ياك؟ هكا، ولا قطعوه بهذا، ولا هرسو كي بغيتو. انا غنديرو من الفوق ان شاء الله. Voilà البنات، نديرو بحال هكا par exemple، نديرو واحد اخر. كنت غندير واحد ال sirop ديال l'orange، يعني واحد panna cotta تاع l'orange، واحد dessert تاع l'orange ديرو من الفوق، ما عنديش الوقت، درت غير هكا. البنات ها هي هو ال dessert ديالنا. البنات كنت غادي نديرو انا يعني نص. Voilà البنات ها هو ال dessert ديالنا ما شاء الله زوين. قلت لكم سمحوا لي راه قطع فيا التليفون، كنت غادي ندير فيه النص ديال crème d'orange، ساعة ما كتبش لان ما عنديش الوقت. انا البنات والله ما درت مازال الفريجيدير، يلاه سخون، ولكن برد فيه ساعة مع زيد فيه شوية ديال كاع برد فيه ساعة. Voilà هانتوما تشوفوا راه زوين ما شاء الله. درت له شوية ديال les fraises، هذاك الصدق نتاع les fraises و les morceaux d'orange، درت عليه شوية ديال اللوز مقطع. Voilà البنات غنوري لكم واحد اخر عاوتاني، ها هو نمشي هكا علاش نصدع راسي. ها هو البنات هذا درتو غير في les verres en plastique. Voilà راه زوين ما شاء الله. ايوا هي هذيك البنات، نتوما قدروا ديروا الديكور اللي بغيتو، la crème من الفوق، la crème chantilly، les fraises، اللوز، les filets d'amandes، poudre d'amande، les morceaux de gâteau، ديروا اللي بغيتو. Voilà هانتوما تشوفوا. Voilà.